واخبار هادي مع الصباح، خبار اختي، والحاضر يعلم الغيب، والحاضر يعلم الغيب، وندينهم من افواههم، ندينهم من افواههم. حنا ما قلناش اختي، حنا ما شفنا شيء، حنا شفنا ورأينا وقلنا، ولا يمكنني الدقت ما المعلم والدقت ما البنات. راه الركن تمساح بوناب حط المعشق في السطل واللي جاي يطل. ايوا بالفن، بالفن الدق من الخاميه. وسمعتوه اش قال على ام عشش، وسمعتوه اش قال على ام عشه ولا لا؟ ام زويتنات، ام ضفران، ام حواجب، سمعتوش قال عليها؟ جمعة مباركة تدخل عليكم بالصحيحة والسلامة وبطولة العمر، وعواشركم مبروكة. ها عيشور تا هو مشى، عيشوري عيشوري ودليت عليك شعاري، ها هو مشى. ايوا واش غنقول لكم، تحية كبيرة ليكم، وصباح الخير وصباح النور وصباح التيسير. الله يعطيكم ما تمنيتو في خواطركم، اللايكات اخواتاتي والكومونتيرات الزوينة ديالكم. اش غنقول لك اختي الحبيبة، واش غنقول لك، يا كان يا ما كان خبيرتنا مشات مع ناس الجواد. ايوا ويلي وضحكه واستغفرت لك يا ربي وتبت لك. البواق غنجي، بواق وبواق انا غنجي. لا قال لا بنيتي ما تجيش، طريق بعيدة عليك، طريق وراه هي اصلا خاصها تجي. علاش كتقول لي با واش نجي، با واش نجي؟ على مني بغيتي تمشي قلتي لي با نمشي، ما قلتيش لي با نمشي. يعطاها وطاها طرق ليها بالفن. وبنيتي النبتة هاي مسكينه، هاي جات ومن الطرقان البعيدات، طرقان البعيدات، هاي جات، هاي بنيتي ثلاثة المركوبات وما عارفاش الدار، وتلقيت لي انايا مسكينه محيلته لوليداتها، ومسكينه محيلته المنعشه الزلايليك، وهي غتمشي تفكر وليداتها. هي في الصراحة النابته راه صدقت بعقلها في هاد القضية، ركبت وجات وكانت يلاه مشات والطريق بعيدة بصح، كيقولوا اختي انا ما شفت شي. ايوا ما حطاتش فيديو البارح عكس الجمراجه، اما نفوخه كي بيبيه كي ملي تكون نافخه الريش وباركه وتعصر في عينيها بلا دموع يا اختي، بلا دموع. ايوا يا اختي ناض لها اليوم الروكان، حطوا لها في السطر واللي جاي يطل، حطوا ليها بقلاقل. ايوا تقعدي تشلي على سلامتك ام زيتون، ام زواتن، تقعدي تشلي على سلامتك. وتعالي دفعي لي عريق يبان عندي هنا، دفعي دفعي عريق وعريقيه. ما حشمتيش ما رايتيش هذاك وجهك ولا كفاك، ترى السخط بالمرفوده، راه ماشي امك اللي ساخطه عليك، راه ساخطه عليك الله بالمرفوده. قال لك اختي شحال بكا وسخف، ايه سخف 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 اختي، هو سخف شمو ليه الصلاق سخف. مني سمع ماتت قالت مات عليه نصه. ايه مومو صغيور عاد بانوا ليه الشويرطاتو والصنداله القدم ديما خارج، ديما القدم خارج، ديما يشطب وراه. او قال لك اختي راه سخف وبكا ونحط اختي. تقول لي بعدا وعاود لي هادشي ماك ما درتي على امك، ها مني مرضت امك وهزوها مسكينه ما بين هاديك وهاديك، دايرة رجل هنا ورجل لهيه، مريضه مسكينه والجهد ما عداش، الجهد ما عدهاش. واحد الوحدة قالت لي هذاك يامنه المسخوطه، ما عرفت كي قالت لي عليها، واكله حق ليتامه فاعله تاركه. سيري اختي عندها قولي لها، سيري عندها وقولي لها، قولي اش عندنا هنايا. انا مالي اختي المرا قد جده ونوض نقول لها يا المسخوطه. ايوا يا حبابي، منين نهزو مو مريضه هذاك عريق هذاك شايل به، راه من حول هذاك هذاك راجل جميل، حولو ساس عليه يديه وجمع عطوه من جهته، حيت عرفو مسخوط مسخوط ومقيد، ما يعرف يقدم ما يعرف يوخر. بعدا داك ايوب راجل جميلة كتقول ليه بعدا خاصة الحاجة كيجبد يطردق من جيبو، واخا خدامين بجوج في القناة كتلقيه هو زعما الراجل ديال الدار، هو الراجل ديال الدار، هو اللي يقضي، هو اللي هي انا جدتو، انا غنفوج بيه، انا غنفعل بيه، انا غنترك بيه. لا كنتي ضاحك لقيتها هذيك هي الدنيا وما فيها، هي لاعبه الدور ديال، هي اللي خاصو يقول لها كوك لاعبه هي داك الدور. ايوا اش غادي نقول لكم حباباتي، اش غنقول لكم اخواتاتي، النابته من سمعت الروكان كيقول في داك الهضرة ديال بنيتي النابته جات وثلاثة المراكب، ثلاثة المركوبات، وتلقيت لبنيتي وجات عندنا بنيتي هي والمصوره، جاو بنياتي عاوتاني مني غمزاتو الهرطوكيه دارها ودارها بعيني، عاوتاني بنتي ام عشه ما طريق بعيدة عليها، طريق بعيدة، طريق بعيدة غتمشي وتولي صافي تجي دارها كاينه هنا، كاينه حداكم. واخا غادا تجي ما غاداش تلحقيها، غادا تلقايهم دفنوها، وراه ماشي خاصة تجي حيت غتبقى باش تشوفها، هي راه شافتها، هي خاصة تجي من حد العائلة مجموعة وتعزي، قالها هي جات، ولكن هي راه معروف على داك الشيء. حولك حطيتيه لها، فضحتيها، حطيتيه لها بقلاقل. رجع العريق اللي قال لك اختي ندب وطاح وسخف ومات ومشى في حالاته من جهة عمه المراة. مالك ما ندبتي على امك، ندبوا عليك حتى مالك ما ندبتي على امك، ومالك ما مشيتي شفتي امك وعطاو النداء انها كاينه في السبيطار، وبغيتي تجي تجيب معاك شي واحد ويخرجوا كامل اللي ما باغيش تشوفهم حتى كاع، ودخل سلم على امك وشوفها وتسامح معاها وخرج خلفها مع الطريق. ندب على هذيك حتى بالعكس، عاد بديتي تشطاح وعاد بديتي ديرنا في البوزات من شريتي الصندالات تاع الصباع، وعاد بديتي تلبس الشورطات، عاد حسنتي موسطاجك. ايوا الله يعطينا وجهك. البنات جمعه مباركة وما تنسونيش.